ازيكم عاملين ايه؟ النهارده هنعمل معاكم كيكه سهله وخفيفه وحلوه وفخمه في نفس الوقت. هي كيكه الزعفران. هتعجبكم قوي. وان شاء الله يعني تنبسطوا من الوصفه. يلا نبدا المقادير مع بعض. عندي 100 جرام من الزبده تاخد حرارة الغرفة. عندي كوباية سكر، 5 بيضات برضو بحرارة الغرفة. عندي طبعا الزعفران الأصلي. أنا عايزة أقول لكم إن أنا يعني شامة ريحته وهو بعيد كده. ريحته جامدة جدا وفواحة. وعندي فانيليا. وعندي آخر حاجة كوباية ونص دقيق مع رشة ملح ومعلقة صغيرة كيك شيف. والكوبايه اللي انا مستخدماها عندي هي الكوبايه دي. لو استخدمت دي اكمل بيها بقيه الوصفه، وممكن استخدم اللي هي الكوبايات المعياريه العاديه. يلا نبدا الوصفه. انا حطيت دلوقتي اول حاجه الزبده، وهبدا اخلطها لحد ما تبقى يعني كريمي كده، وبعدين ابدا اضيف بعدها السكر. كده خلاص الزبدة بقت كريمي. ابدأ بقى اضيف كوباية السكر واخلط لحد ما يبقى القوام متجانس جدا مع بعض، ويبقى بقى كريمي قوي مع السكر. وهوريكم القوام كده خلاص بقى كريمي، واتأكدت ان كل حبيبات السكر اتغلفت بالزبدة كويس. ابدأ بقى اضيف البيض بالتدريج، يعني بيضتين بيضتين وشوية، وهضيف الفانيليا والزعفران واحدة واحدة. كده تمام. انا ضفت البيض وخلطتهم كويس جدا، تقريبا يعني 5 دقايق او 6 دقايق. اتخلطوا كويس جدا. بعد كده ابدأ احط المكونات الجافة مع بعض. انا هضيف الكيك شيف مع رشة الملح على على الدقيق، واخلطهم وابدا انزل بالتدريج على خليط البيض. ممكن يعني في طريقة تانية، بدل في ناس مثلا تستصعب الطريقة مع انها سهلة، تجيب الكيك الجاهز. بس هنا طعم الزبدة بيديني طعم حلو قوي، والكيكة كده بتكون حلوة كده، كيكة فخمة محترمة. هنبدأ بقى نحط الدقيق بالتدريج ونخلط، وننزل بالكمية التانية ونخلط وهوريكم. انا عندي هنا بقى صينية ده مقاسها. بطنتها بزيت ودقيق. ممكن تعملوها في بايركس، نعملها في قوالب كب كيك على حسب طريقة التقديم اللي انتوا حابينها. انا كده خلاص حطيت الكيك في الصينيه، بس بعد ما بحطه خبطتين كده معلش على الصوت، بس عشان اساوي كل الصينيه مع بعضها. طبعا الفرن كان شغال على اول ما بدات خالص، كان شغال على حراره 180. هدخلها في الفرن اللي في النص، تقريبا هتقعد من 30 ل 35 دقيقه. واول ما اطلعها بقى نشوف هنعمل ايه. والكيكه بقى وهي في الفرن هبدا اعمل الصوص بتاعها، اللي هي التشريبه بتاعتها. عباره عن كوبايه كريمه خفق، كوبايه حليب اللي هو المبخر، دي تعادل اللي هي كوب، وكوبايه حليب نسلة اللي هو المكثف المحلى. وعندي زعفران نقعته في شوية مية دافية. وعندي لون الزعفران. نبدأ بقى نعملها. هي مش هتحتاج نار ولا أي حاجة من دي، على طول كده يعني خفق على السريع. هبدأ أحط الحليب المكثف. حليب المكثف بقى على حسب ما بتحبوا درجة السكر يعني بتاعتها. انا هكتفي تقريبا
اقل من الكوب بحاجة بسيطة. وهجرب بعد كده ادوق الطعم، لو حسيت انه محتاج هزود تاني. عندي نبدأ نضيف اللي هو الحليب المبخر. الحليب المبخر ده يعني هو اساس التيست والنكهة العالية، الحليب المبخر. بس وببدأ استخدم بقى اللي هي كريمة الخفق. طبعا كريمة خفق حلويات ممتازة اهو. هنا بقى دلوقتي هبدأ اجهز برضو الكريمة اللي هحطها على الوش. انا هستخدم كريمة الخفق برضو كوب. لو ما فيش كريمة خفق ممكن اللي هو الدريم ويب العادي، بس انا يعني بستظرف كريمة الخفق لانها يعني حلوة، طعمها مش زاعق قوي، خفيفة كده وحلوة. هستخدم على الكوباية دي ربع كوب سكر بودر. وادي الكوباية بتاعت الحليب. الحليب يكون الكريمة يعني تكون خارجة من التلاجة، ما تكونش بره، عشان تديني النتيجة المطلوبة. هنبدأ نخفق مع بعض. بسم الله. كده بعد 5 دقايق بالظبط خلط. لو عايزة بديها تاني، بس انا شايفة ان كده يعني قوامها مظبوط جدا. ما زودش خلطة عليها عشان ما تفصلش مني. يعني كده قوامها كويس جدا. ونستنى بقى ادخلها التلاجة واستنى الكيكة لحد ما تخرج، ونشوف بقى هنركب المكونات ازاي على بعض. كده الكيكة اخدت معايا بالظبط 32 دقيقة بالظبط. بس في حاجات بسيطة عايزة اقولها لكم بالنسبة للكيك. طبعا لازم طبعا اكون الفرن مشغلاه وانا بشتغل على حرارة 180، الرف اللي في النص. يعني منعا باتا افتح الفرن قبل ما تمر 30 دقيقة، نص ساعة على اي كيكة في الدنيا، عشان ما تهبطش مني. دي حاجة. الحاجة التانية لأول ما يعني أول ما الكيكة بنخلص خبز ونقفل الفرن، ما طلعهاش على طول، لا. أعمل إيه؟ أطفي الفرن، أفتح باب الفرن حاجة بسيطة، كأني بمهد لها درجات الحرارة واحدة واحدة، عشان ما تتفاجئش بالحرارة مرة واحدة يعني وتعمل الدنيئة يعني فينا. فواحدة واحدة نمهد درجة الحرارة. ابدا بقى اعمل ايه؟ اعمل لها اخرام كده هوت، عشان انا عايزه الصوص يتشرب كويس جدا. ابدا بقى اعمل الاخرام على كل الكيكه، ما بخلش كده في الاخرام. ممكن طريقه تانية، اديني يا مسك شوكه، يعني طريقه اسرع. بصوا عن طريق الشوكه اهي، يعني دي شغالة معانا ودي شغالة معانا، واللي يناسبكم. كده خلاص تمام. ابدأ بقى امسك الصوص واحدة واحدة كده. بسم الله. ما نقلقش من الصوص، هتتشربوا. كده شايفين هي بتشرب الصوص، هي المفروض تكون معانا جوسي قوي اهو. كده استناها تشرب الصوص تماما. كده انا اخدت تقريبا يعني 3/4 الكمية، وهشوف دلوقتي هنحتاج تاني معاكم هم خطوة خطوة. نزود تاني. انا بس هاخد شوية من الصوص في النهاية، حوالي ربع كوب كده، عشان بحتاجه عند التقديم.
بس كده، تاخد كده كافي جدا عليها، اللي هي المقادير اللي انا قلتها لكم، تتشرب بقى كويس. وبعد كده نحط طبقة الكريمة. انا عايزة اوريكم، لو تلاحظوا ان حجم الكيكة اتضاعف معايا، كبرت. ده يعني ده دليل ان هي اتشربت كويس جدا الصوص بتاعنا. عندي بقى هنا الكريمة اللي كنا عاملينها مع بعض. هبدأ بقى ايه، انزلها معاكم اهو. ده بقى افرد الكريمه مع بعض. انا كده خلاص سويت الاطراف بتاعتي تماما على قد ما قدرت يعني. هخليها تبرد في التلاجة يعني تقريبا ساعة، ساعة ونص، مش اكتر من كده. بس هحاول اديها شكل حلو يعني بالشوكة. كده خرجتها خلاص من التلاجة. جايبة بقى معايا العدة بتاعتي، السكينة والشيالة. هبدأ بقى أقطعها. نقول بسم الله. اهي، اقطع بكل سلاسة عشان ما ارجعش تاني والدنيا تتبهدل، يا اما يكون معايا ميه، كوبايه ميه او مناديل امسح بيها طرف السكينه. كده بعد ما قطعتها اتقطعت معايا خرجت بكل سهوله. عندي بقى عندي فراوله، احطها كده في النص. هي قطعتها بالشكل ده. وده الصوص اللي انا قلت لكم هشيل شويه منه. هبدا بقى احط كده الصوص كده، لما ينزل عليها تكون خياليه. يعني بجد بجد لازم تجربوها، لانها يعني هتعجبكم قوي قوي قوي. مش بمدح كده بس وخلاص، لكن بجد هتعجبكم جدا. عايزين بقى نجربها مع بعض ونشوف. بصوا، فلافي قوي ويعني تحفة. انا هخلي اول معلقة مسك هتدوقها، وهي اللي هتقول لنا الرأي بتاعها. يلا مسك، طعمها ايه بقى؟ تحفة. طعمها خيالي، طعمها والله خيالي. اهي القطنة ما بتكدبش يعني. حلوة قوي صراحة. اتمنى ان انتوا تجربوها. تنفع في مناسبات، في يعني كيكة قايمة بذاتها صراحة. شايفين من جوه بس هي متشربة الصوص ازاي بطريقة حلوة. ان شاء الله تكون الوصفة عجبتكم. ما تنسوش بقى لايك وشير وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل ما هو جديد. شكرا لكم.